مرحبا بكم في بودكاست بريبا تولكس، بودكاست ديال جمعية قدماء الأقسام التحضيرية مدينة طنجة ألومني سي بي جي او طنجة. في هذا البودكاست كنستقبلوا ضيوف اللي الأغلبية ديالهم دازوا من لي كلاس بريباراتوار باش يعاودوا لنا على التجربة ديالهم وباش يشاركوا معنا القصة النجاح ديالهم بالمزيانة والخايبة، وباش يعطيو سورتو نصائح للناس اللي مهتمه بالاقسام التحضيريه اولا بليكول واليونيفرسيتي اللي داروا من بعد، ولا يهضروا لهم على المجال العمل ديالهم. اغلبيه الحوارات كتكون مقسمه لثلاثه الاجزاء. كنبداو في الاول نهضروا على الاقسام التحضيريه، موراها كندوزوا ليكول ولا فورماسيون اللي داروا، وموراها كنهضروا على الخدمه ديالهم. المستمع يقدر يمشي نيشان الفقره اللي كتهمو بلا ما يسمع البودكاست كامل. خليكم معنا. اذا كنبداو الحلقه ديالنا ديال اليوم. في هذه الحلقه هذه كنستقبلوا اماني اهواري. مرحبا بك معنا اماني. شكرا عثمان. اذا قدرتي في الاول غير تعرفنا راسك على الباركور ديالك، تعاودنا عليه شويه غير بعجاله نقولها في واحد الدقيقه. دونك الاسم كما قلتي هي اماني اهواري، على باز في تطوان، الليسي في تطوان عملته، والباك دونك كان سيونس مات بي في تطوان. مورها ديريكتومون مشيت بريبا في طنجه، كان دوزنا واحد 6 مواف، كان باقي سي بي ار، ومن بعد مولاي الحسن دونك ام بي اس اي، ودوزيام اني هي في طنجه ام بي. ومورا بريبا ديريكتومون دوز لي كونكور فرونسي وجيت لفرنسا، قريت في غرونوبل، واحد المدينه سود است فرنسا، وعملت جيني اندستريال ليكول غرونوبليان بي. لو سي ان جروب ديكول وعملت فيه جيني اندستريال لا فيليير. ودابا كنخدم دوبي 2 ans et demi في باريس في واحد لا بواط دو كونساي اسمها اكسنتور كونساي اون تكنولوجي. داكو. المهم كما كنعمل مع الضيوف ديالنا كنرجعوا دائما بالزمن، كنرجعوا من الباك. اذا الباك قلتي لي سيونس مات بي، كنتي في تطوان، واش زعما دائما كان خصك تانتيغري بريبا؟ واش كان زعما لو شوا ديالك الاول ولا كنتي كتفكر حاجات اخرين؟ كان كيعجبني المات، هو دير عليه عملت سيونس مات بي، دونك كان كيعجبني المات، ما كانش كيعجبني بيولوجي فان سيونس ولا، دونك صافي سيتي اون مود غنعمل شويه نكمل في المات، ومن بعد نختار تنعرف شويه اكثر شنو خصني نختار فيليا. ولكن جربت كوميم، كان اسمع بريبا فيها تماره بريبا تكارفيس، دفعت كوميم بريبا انتيغري في ايكول، دونك دفعت لينسا باش زعما نمشي لفرنسا ديريكتومون، بحال اللي دفعت لي زيكول في المغرب، دفعت عاوتاني لينسا كاينه في فرنسا، كاين بزاف. وملي كنت كنعمل لونتروتيان باش كدوز ان فيت لينسا مورا الباك، كيعملوا لك اونتروتيان بريزونسيال، كتمشي لكازا في كيجيو هما من فرنسا، كتمشي لكازا كيعملوا لك اونتروتيان، وتما خصك تمشي واجد واحد بروجي بروفيسيونيل باش تهضر معاهم، باش كيفهموا انك ماشي ليكول وما عارفش خصك تجي وعارف شنو ماشي بون سافا tu peux changer d'avis mais دونك انا جو مي سي رونسيني تما وكان خصني نعمل جيني اندستريال. ولكن بعد ما نجحت في الكونكور ديال ولكن ما جبتش داكشي اللي كان خصني لا فيليير اللي كان خصني، دونك صافي مشيت للبريبا باش نحاول نكونتورني. يعني فريمون يعني من الباك كانت عندك هاد الفيزيون على جيني اندستريال، واش زعما قلبتي عليها ولا كتعرف شي واحد زعما ديجا جيني اندستريال؟ ما كنتش كنعرف شي واحد جيني اندستريال في ديك الساعه، كان باقي ما عندي حتى واحد في العائله. ولكن جوستومون باش نمشي ندوز كونكور ديال لينسا كان خصك تو دو فير دو ريشيرش باش تمشي، وتما هما كيشرحوا لي فيليير، وبقيت كنقلب وهذيك عجبتني من ديك الساعه، وانا صافي كنقول انا اذا مشيت غنمشي نعمل فرنسا، نمشي نعمل هاد الفيليير هادي شكل. فينالمون ما جاتك جيني اندستريال وقلتي نعمل بريبا باش فوالا تقبلت كنت شي حاجه د لايغونوتيك شي حاجه، وانا بعيد على داكشي، قلت ما غنمشيش نعاود فرنسا والعام زعما سي كومبليكي مورا الباك وغنغامر بزاف بوغ ان تروك و جو سي با، دونك صافي نمشي نعمل بريبا ونشوفو. داكور. و مني انتغريتي بريبا انتغريتيها زعما با ليست برينسيبال ولا كنتي كومين في ليست داتون؟ تقبلت في ليست برينسيبال، واخا كنت عندي بزاف لي دوت ما تقبلتش في ليست برينسيبال. بون على باس كانوا نقاط مزيان، ولكن في الباك نقطه المات كانت شويه صافا شويه هابطه، دونك كان عندي واحد لو ريسك. فينالمون دوس، دونك صافي اون بلوس من دوس وانا جيتي با سور في ليست برينسيبال، قلت صافي غنعمل بريبا صافي. وفوالا. وعاودنا هيدا غير جينيرالمون على ديك عامين ديالك في بريبا، كيفاش دوزتيها؟ نقولوا شنو هي لامبرسيون ديالك، كيفاش عشتيها؟ صعيبه سهله؟ صراحه انا دخلت مخلوعه على البريبا، كان عندي واحد لابريونسيون كبيره من ناحيه ديال تو ريبوز سور لو جور دو كونكور، وسورتو ملي صافي كنت سمحت في ليكول انتيغري زعما بريبا انتيغري ومشيت نعملها لي دو بروميير سيمين، جاني واحد لو شوك ديال علاش زعما شتاني كنت دابا ديجا ضامنه راسي، وكيبان لك ديك لي كور تري سي مهم سي تري الياتوار و سيتي كلكو شوز كاين في الاول.
في الاول سورتو لي 6 بروميي موا ديال الشوب كانت ليكسبيريونس خايبه صعيبه حيت لا كومبلكسيتي دو تروك كانت كتبان لي وما كيبان لي بعيد الكونكور كل واحد الكم هائل ديال لي زانفو كتاخذهم او ميم طون عندك غير كونكور واحد ديك الساعات كان ما عرفتش كنتي عارفه لي كونكور فرونسي ولا لا في ديك الوقيته كان خصني نمشي لفرنسا فيك زعما في الاول فكرت فيها ولكن ما كنعرف شويه سي كوميم كي لي كونكور كتعرف لا ليست دي كونكور ولكن tu connais pas vraiment كنت عارفه كاين سي سي بي à la portée on va dire de tout le monde وكاين لي كونكور دي تري غراند ايكول لي فوالا مي المهم كتسمع بزاف د الحاجات على حسب النيفو مي tu sais pas زعما واخا هكذاك واخا زعما يغاسيريوك الناس كانت عندي ما كوزين كانت ديجا عامله بريبا اللي زعما جو لو في كونفيونس كتقول لك عادي يبان لك داكشي زعما سي نورمال وخا كتقول لها هي واعره انا ما نوصلش انا هادشي صعيب زعما كيفاش قدرتي زعما قلتي في 6 شهور الاولى كانت عليك واحد لا بريسيون كبيره كيفاش قدرتي زعما تغلب على هاد لا بريسيون ولا واش تغلبتي عليها فينالمون كيفاش دوزتي لو غاست ديال ديك عام ونص اللي بقات en fait au bout des 6 mois كيعطيونا لي بروميي بولتان انا ما عرفتي دونك دوز ديسات مره هيدا مره كطيح مره هذا ولكن او جلوبال فينالمون سالي لو ريزولتا ما كنتي جيتي با لا بروميير دو تو ولكن سالي كايم جيتي بيان سافا سالي جيتي واخا كان كيبان لي راسي بعيده ولكن ماتير كتكومبونسي ماتير او جلوبال لا فوتو ديال الريزولتا ما كانتش خايبه كانت سافا وبيت كنفهم بدينا كندخلوا في حاجات بلو كونكريت فوالا ماشي غير ديك لا تيوري اللي كتدخل في الاول بحال ديك الاحساس شتي بحال الاحساس ملي كتدخل السيزيام سيونس مات والمنطق وديك الفرد الاول اللي كلشي كيجي فيه زيرو يعني بحال التاريخ كيعاود راسو بواحد الطريقه encore plus lourde في بريبا و كاين بريبا سي كاين لا كريم دو لا كريم كتجمع دونك تو فيت الاحساس كو كاين لا كونكورونس كنتينا ماشي زعما حتى لتما وصافي ملي بداو هكذا شويه كنشوف كو ان فيت كلشي كي او جلوبال ابار كيلكو بيرسون كي سون بريانت ولا جيني ولا كي اون دي كاباسيتي بارتيكولير او جلوبال تو الموند كاين كيهبطوا يطلعوا وهذا صالي وليسبري كان مزيان او جلوبال زعما ماشي كانت لا كونكورونس ولكن ما حسيتش بشي مالفيونس وداك الانترنا عشتها مزيان ماشي مزيان على باز في الاول لي 6 بروميي موا حنا كان 6 بروميي بدلنا السونتر دونك حنا على باز كنا البنات عندنا شويه زعما مكرفسين في الاول حيت كنا 4 باغ شامبر بور دي شامبر دو 3 دونك في الاول كانوا بزاف د القصص ديال شكون واش نزيدوا 4 الناس ولا كنا 3 يزيدوا 4 هذا سيتي ان بو دونك خصك تمشي للصال ديتود ضروري وانا ماشي مسانسه اون بليس ستريس القرايه كانوا المشاكل فوالا كانت لافراستركتور شويه بعد مشينا للسونتر جديد صراحه بوين بور لي في انا عارفه الناس برومو ديالي الاولاد كانوا غالير بلوس في السونتر جديد من البنات كانت لافراستركتور مزيانه كنا غير دو باغ شامبر ما كان عندي ظروف مزيانه زعما جو بو با مو بلاندر فهمتي وصافي الاجواء كانت مزيانه كل واحد كانت القرايه صراحه ولكن كوميم زعما كانت لا برومو فيها ان اسبري وكان جو بونس كيعاون حيت كتضحك كوميم شوف القسم ماشي سي امبورطون وي ودابا هنا ندوز لواحد السؤال اللي هو فوالا دابا كنقربوا مثلا لي كونكور واش قلتي لك ديما عندك داك الفيزيون خصك دير جيني اندستريال واش كنتي بديتي كتغوبيري دي زيكول اللي مثلا واش كنتي كتعمل واحد الحساب ديال شنو هما لي كونكور اللي ندوز باش نوبتيميزي مثلا لي ريزولطا ديالي اون فونكسيون نيفو باش نجيب واحد ليكول معينه مثلا en fait non malheureusement je pense j'ai pas fait ça assez enfin d'abord alhamdoulilah ولكن كاين ملي كتدخل بريبا كاين كتبقى اسبيري بديك ليسبري ديال بريبا ديال صافي كتبع كلشي انا زعما صافي حنا كنقراو و جيمي اكوتي زعما لو فيت دو شيرشي لي زيكول ولا دي صافي ما بقيتش كاع كان ما بقاليش الوقت زعما باش نركز في شي حاجه اسمها زعما بروجيكسيون بروفيسيونيل كتبقى في لا تيوري وفي كونتوني كتركز الا كان شي ديس نخدموه ولا كان شي حاجه ولكن صافي جيمي اكوتي هذا الشيء وعاود تحيات لي هاد كنفكر بيان سور ملي فالي كوشي لي كونكور ا باسي باش حيت كتخلص دونك يفو فيغ اتونسيون ما تقدرش تكوشي لي بون كاملين هذه نورمال سورتو فوالا دونك ضروري كان خصني نثبت اسكو سا فو لو كو با تما ديك بحال لو سوفونير ديال الجيني اندستريال عاود تحيتو مشيت كنقلب كان عندي واحد هوت ميل قديم به صيفط ملي كنت باقا في الباك لواحد الفوروم باش جاوبوني شنو هي اندس مشيت كنعاود نقرا شنو هي وبحال سا في ريفيفر داكشي
قلت صافي نبقى كمان انا كنت هاد لا فيليير عجبتني نجرب لي زيكول اللي فيها و ليكول ديالي اللي دابا عملت هي fait partie من سي سي بي. المهم دابا جو بونس تبدل رجع سي سي بي او 3 مجموعين كلكو شوز كوم سا ما بقاش دو كونكور مهم مي سي ان فونكسيون دو فوقاش الويب كاست كيتسمع ولكن قبل هاد ليكول واخا il fait partie سي سي بي tu dois la cocher en plus tu dois pas واخا il fait partie du groupe INP دي بونك ياك الا بقيت عاقل سي une banque سي سي بي واخا هي مع الكونكور كتخلصها ابار خصك تزيد حيت علاش حيت هما كيدوزو لي كري دونك لي كري ديال هاد ليكول كيدوز مع كلشي ولكن هما كيديو لا بار سي سي بي دي لي كري بلس 50 بوين دونك ان بو بلو او كوم ولكن ابري ما كيدوزو لكشي نورال كلاسيك في باري ديال المات والفيزيك وداكشي tu passes un oral entretien donc plus orienté justement هادشي profession professionnelle l'anglais l'oral etc donc le TIPE et le maths et le physique c'est pas pris en compte donc هما اللي هكا تخلص un peu plus حيت باش كيجيريوك jusqu'au bout هذه زعما ملي شفتها قلبت عليها بان لي كو سيتي داكشي هذاك قلت صافي ندوزها حتى هي وداك لوغال ديالهم شنو اللي فيه مبدل على لوغال العادي شنو اذا عقلتي على لي ماتيير ما فيهش اللغه العاديه ما فيهش لي ماتيير ما فيهش لي ماتيير كلاسيك داكور ما فيهش المات فيزيك ما فيهش مات فيزيك ما فيهش لي ماتيير سcientifique فيه tu arrives tu prends tu arrives en fait tu عندك واحد لو تكست دونك l'actualité ومن بعد كتجيبو خصك تعمل له سانتيزون لورال وكيتناقش معاك ومن بعد ça passe en anglais المهم c'est des épreuves comme ça في لا بريباراسيون ديالك لهاد لونتروتيان كيفاش كنتي كتبريباري زعما واش كنتي كتقلب على دي سوجي كنتي عارفه كوميم قلبتي لقيتي دي زيكزامبل الناس كيعاودوا على كيفاش كيدوزوا لي زونتروتيان صراحه تعاونت ما كنتش كنعرف حتى شي واحد قرا تما تعاونت بلي فوروم كاين في جوجل كاين اللي كتكتب وكاين حيت اون فرانس كي عندهم لي ثقافات لي فوروم من دائما شحال هادي دونك صغارين وهما كيسقسيو دي تروك كنتي كتدخل لهم وكتعرف نوعا ما شنو لي كيسيون اللي كيقول لك اون ما دوموندي سا وهذا زعما جو بونس عقل على راسي دابا لو سوفونير ديال جو برون دي نوت من لي فوروم وصافي وانا سا مارونجي الصراحه حيت انا دوكو ça allait من بعد مورا 6 شهور première année ça allait mieux من بعد deuxième année عاود ça s'est bien passé la première enfin les premiers 6 mois se sont bien passés حيت j'ai eu un bon classement في المغرب خصنا زعما si tu as un bon classement كتقدر تدوز لي كونكور فرونسي في المغرب donc j'ai un bon classement باش جبت الدوسي باش دوز كونكور في الرباط donc ça allait ولكن من بعد لا fin deuxième année بحال السوفل مشى ما بقاش عندي الخطر j'avais زعما c'était une mauvaise expérience les concours écrits دوزتهم زعما c'était pas agréable mais واخا دوزتهم في الرباط واخا زعما مشيت زعما هذا c'était pas agréable donc كنت عييت من شي حاجه لي او كونتوني واخا عاجبني المات وكلشي كنت عييت من مراجعه دونك سامالي هنا نسولك مثلا دابا فيك عندك واحد شويه ديال الغوكول مثلا لو رجعتي مثلا باللور شنو مثلا الحاجات اللي كنتي تبدل باش ما تخليش راسك توصل لذاك لو بوين ديال العيا انا كنت وي شنو واش تبقى تعطي راسك بلوس د الراحه يمكن ولا je pense que من الاول ما j'allais pas vers l'essentiel واللي هو اصلا ان بوين داميليوراسيون عندي زعما حتى دابا في لا في بروفيسيونيل كنتقدم ولا حتى في لا في بيرسونيل زعما جو في با فير ليسونسييل دونك دوكو حتى لي كور كنت كنمشي في الديتاي دونك صافي جو مو سوي زعما الديتاي دونك اي حاجه كانت اوتور دان تيم خصني نخدمها لا كونتيتي وفهمتي نوطامون وقعت في الغلط عندك نقولوا داك الهوس ديال عندك نضيع شي حاجه وتمشي طيح ولا شي حاجه بحال هكا اكزاكتومون الوغ كو سي كنقولوا كازي امبوسيبل تشبر داك لا كونتيتي كامله دائما خصك واحد استراتيجي ضروري خصك استراتيجي وكانت هادشي دابا كان في بالي ماشي جون ايتي فريمون كونسيون واخا هكذا كوميم جو بونس طحت في هاد حيت سورتو ملي كتكون اون انترنا هو فيه الايجابيات والسلبيات في الانترنا اللي مزيان كو فوالا كاين en général promo ديالنا حنا quand même ça va كنا كنتعاونوا y a pas de problème tu quand il y a du nouveau ولا شي حاجه تخدمها حيت حنا عارفين كو السونتر في المغرب بزاف لوطو فورماسيون دونك دوكو مزيان بريبا كنتعاونوا ايتترا مكتوبه فوتوكوبي هذا
ولكن عاود d'un autre côté ملي كتبقى بزاف بزاف عاود لي في دو جروب عاود كتبقى كتباع بزاف و توبلي دو تيكوتي واش ديكي دونك واحد اللحظه عاد حسيت ان بو ترو طار جو بونس حسيت كخصني صافي نوقف نمشي بحالي للدار ونراجع داكشي اللي كان ديجا جي اكي لي فيش ديالي الشي ديالي je pense que j'ai fait ça un peu trop tard par rapport au concours français بقيت مع الناس اللي هيدوزو سي ان سي في السونتر وداكشي وملي وصلت للكونكور فرونسي جي يو واحد لا بانيك ديال ما جي با ريفيزي ريفيزيون مود ريفيزيون اتون ولكن فوالا ابخي قلتي فوالا انتغريتي ليكول فيا سي سي بي في هاد لا بنك بواحد لوغال لي سبيسيال عاودنا شويه على la formation surtout première année deuxième année formation يعني première année شنو en gros كنتو كتقراو ملي كنقولوا ingénieur indus شنو كيقرا مثلا في première année l'école de Grenoble donc vraiment فيها غير génie industriel هاد l'école اللي مشيت لها donc قلتي لي سؤال على première année donc هي فيها effectivement première année commune ومن بعد في deuxième année c'est deux filières donc كاين غير جوج ديال لي بوسيبيليتي première année vraiment généraliste donc première année كانت un peu de tout donc كانوا عندنا des matières liées à la finance donc l'économie enfin voilà la finance comptabilité finance de marché etc c'est des petits modules كنساليهم دغيا وكطلع شويه في كل شيء ومننا عاود l'économie عملنا les matières liées aux ressources humaines au social enfin du coup je sais même plus qui je me mais bon voilà vraiment القوانين وفهمنا شنو هما لي سانديكا كي كامل باش تجيري une entreprise donc un peu managérial وقرينا عاود la partie hard skills scientifique donc le maths appliqué développement بزاف ديال لي لونغاج بزاف ديال لي زوتي les outils علاش بحال دابا R Studio باش كتعمل به ستاتستيك لي زوتي بحال هكذا زعما كنهضر لي زوتي قريتو انت ستاتستيك بروبا داكور فوالا وقرينا عاود شويه د الميكانيك باسكو سي كون اندستريال دونك شويه د الميكانيك شويه د الكونسيبسيون شويه د ترانسفورماتور شويه د الالكتريك المهم داكور قرينا شويه من الحاجه كانت فريمون جينيراليست فوالا في الاخر العام خصك تو دو شوازير تا فيليير زعما لا سبيسياليتي نقولوا كتبدا من الدوزيام اني ديبي ديال الدوزيام اني وشنو هما لي شوا اللي كانوا alors كانت دو فيليير ICL واحده كتسمى ingénierie de la chaîne logistique و IDP ingénierie de produits والفرق هو وحده orientée donc logistique organisation de l'entreprise gestion de la production tout ce qui est optimisé tu optimises واحد l'entreprise باش كتكون plus performant tu minimises les coûts هذا و la deuxième c'était ingénierie de produits où il y a plus lié au produit lui-même ماشي الطريقه باش tu vas le produire mais هو و تما ça englobe tout ce qui est conception de produits ou la maintenance les métiers de maintenance ديال شي برودوي etc وانا عملت اسمح لي وكان في هذا لا فورس ديال هاد ليكول كان عندنا بزاف ديال لي لابوراتوار دامبرسيون 3D بزاف ديال لي لابوراتوار دو سيمولاسيون دونك كان فيها بزاف د لا ريشيرش من هاد الناحيه دونك هذيك لا فيير كانت هي فريمون تري انتريسونت انا جي في لانجينيوري دا شين لوجيستيك انا هذيك لاسبي ديك لا فيليير اللي كيمشي لا زعما كاين واحد اون بون بارتي كيكملوا ريشيرش فيك انك كتركز على البرودوي ولا هاد التكنولوجي 3D فيهم لا ريشيرش بزاف سي سور كانوا بزاف كملوا في لي دو فيليير صراحه كملوا حيت في غرونوبل كاين لا ريشيرش بزاف فوالا ولكن افيكتيفمون كاين بزاف مثلا اللي عملوا هاد لا فيليير خدموا في كونسيبسيون ديال لي بروتيز داكشي ميديكال فوالا دونك عند هذا وفيليير ديالك شنو هما زعما لي ديبوشي شنو كيخدموا شنو هو التيب ديال الميتي الفيليير ديالي en fait اللي فيها هو انك دوكو ça s'applique à toutes les industries vu que c'est de l'optimisation de l'industrie donc tu peux optimiser comment on bosse un hôpital comme tu peux optimiser comment on bosse Renault Peugeot une entreprise automobile يعني y a pas de ما عندكش واحد la notion de secteur هذا هو زعما لو تروك ولكن كل واحد فاش مشى مثلا انا كان كيعجبني الالغوريثميك والكود وداكشي sans pour autant vouloir نكودي نفين نبقى غير مع لي شيفر والكود والديفلوبمون لانفورماتيك دونك ملت مشيت في اتجاه ديال لي سيستيم دانفورماسيون
لي سيستيم واش هذه كانت سبيسياليتي فوسط سبيسياليتي ولا لا السبيسياليتي كتبقى سميتها ingénierie de la chaîne logistique pour les 2 années ولكن انتينا في التروازيام اني tu composes tes matières كيما بغيتي داكور ديكو عندك واحد بانيل ديال لي ماتيير وانتينا كتكومبوزيهم باش تورينتي راسك اون غرو شنو باغا تخدم ابري فوالا كتختار حيت ما التروازيام اني كيتخلطوا معنا حتى الناس اللي كيجيو غير بوغ ان ماستر سبيسياليزي في ليكول ولا شي حاجه دونك tu choisis واحد لو بوكي وكيبداو تما كتشوف لي فوروم لي زونتربريز كيبداو يجيو لي زونسيان بحال في اي ايكول وتما كتبدا تقول وي عجبني و بي اف ديالك تو لوريونت و ابارتير دو لا ملي كتوريونتي البي اف كتبدا وقلتي شنو ماناجمنت دي سيستيم دانفورماسيون سي سا سي سا وشنو زعما اذا قدر باش نفولغاريزيو شويه زعما شنو ماناجمنت دي سيستيم دانفورماسيون en fait système d'information il a بغينا نبسطو هو واحد un outil informatique. Moi, j'espère que je dis pas de bêtises, mais le plus simple, l'outil informatique, le logiciel, si on veut, qui permet de gérer l'information de l'entreprise. Donc, pour l'information, il y a Kulchi. Normalement, le système d'information le plus puissant, il est intégré, une base de données très solide, bien sûr bien protégée, sécurisée, les aspects KMLIN, rapide, donc plutôt ce qu'on domicilié sur le cloud, etc. Ou les gérer les aspects كاملين ديال l'industrie يعني normalement عندك من les stocks production tel transport il a بغيتي vraiment la chaîne كامله voilà ouais شنو ما لقيتي اوبتيميزي voilà خصيت اوبتيميزي وانا جبرت هذه زعما le bon compromis la bonne combinaison بين le concret ديال un développement ديال un code دابا اللي كيعرف الكود ودا غيفهم اش كنقول انك ديك le bonheur la satisfaction ديال ان داك الشيء كيخرج لك tu lui donnes des données كيخرج لك شي حاجه concrète وعاود ديك toute l'information اللي تعلمتها وداكشي اللي كيعجبني في لي بروسيس في لاندستري في لوبتيميزاسيون في لي فلو فوالا دونك شنو هو الفرق حيت كنسمع بزاف سابلاي تشين واش كاين شي فرق بين هاد جوج الحاجات ما عارفش انا شنو سابلاي تشين si supply chain en soi c'est pour dire en anglais chaîne logistique après supply chain بحال le mot a été vraiment répertorié ou la définition ديالو واضحه ou c'est juste la chaîne de vie d'un produit de A à Z donc oui la filière ديالي بالانجلي كتسمى supply chain management زعما c'est juste que voilà la logistique بزاف د الوقت surtout في المغرب كانت vraiment restreinte في transport ou les cartons les palettes داكشي و supply chain vraiment elle inclut حتى l'aspect شكون غتختار فيها حتى لي شويه ديال l'achat وشويه ديال لي فونت شكون غتختار comme fournisseur شكون غتختار comme vraiment client etc. و après voilà après une fois كان عندكم un stage PFE اذا قدرتي تقولنا فين عملتيه PFE 6 mois بحال في les écoles en général عملتو في quartier واحد لونتربريز دو لوكس انا كنت في لوزين سور سيت في لوزين دو برودكسيون دي لونيت حيت لو بلوز انتريسون كان هو فريمون نكون في لو موند دو لوزين بور اون فوا ويكون عندي دي مسؤوليات هكذا دونك اخترت بلوتو نكون سور سيت. وفي لا ريشيرش ديالك هاد الستاج واش كانوا دي زوفر عانيتي ما عانيتيش جاوك بزاف ديال لي زوفر اختاريتي كيفاش كان المارشي ستاج ديال 6 موا الصراحه كانوا لي زوفر ولكن دوزت بزاف لي زونتروتيان زعما stage l'année d'avant il y a 3 mois كان très difficile حيت 3 mois c'est délicat هذه جينيرالمون جو بونس فرنسا كامله حتى في ليكول ديالي كان داك ستاج ديال دوزيام اني كانوا دائما كتلقاهم كيمشيو لدي لابو على برا كيعملوا اولا كيعملوا شي حاجه هومانيتير exactement 6 mois كاين حيت هو لو فورما لو بلو ريبوندو فوالا كان كاين ولكن دوزت كاين لي زونتروتيان حيت انا ما كانش خصني نون بلو يكون ترو تكنيك حيت كان خصني شويه نشوف هاد لي زاسبي كاملين اللي قريناهم نشوف ولكن كوميم كان خصني ان سوجي كونكري وصعيب تلقى حيت دي فوا كتمشي ستاج كيوقع كتمشي كتبان راسك كتعمل شويه د لاسي واخا 6 mois واخا انجينيور tu fais quand même de l'assistance sur plusieurs postes qui est super زعما كتعلم ولكن في ليكول انا على حسب ليكول كاين دابا انا خدامه كيجيو عندي دي ستاجير دي فوا ما عندهم غرض كاع فشي سوجي يكون واو خصهم غير 6 شهور ستاج وكيفاليديو حنا لا حنا كنخصك اون بروبليماتيك ليها شنو قريتي دونك هادشي طبقتي داكشي اللي كتحاول دابا التشالنج هو ان ستاج يكون فيه بروبليماتيك مزيانه
واخا تبان لك بروبليماتيك مزوقه ومزيانه دي فوا كتمشي في الواقع ديال لو تيران ديال لو ستاج ودابا انا واخا لا بروبليماتيك ديال لو ستاج مشيت لو ستاج جبرت بلا لونتربريز ال سو في راشتي في الوقت اللي انا تما دونك ان فيت ما عندهمش الوقت اللي ما بروبليماتيك هذيك باعوها باسكو فوالا سيتي انتريسون دونك خصني نتادابتا في الاول جاني في شكل وغنضيع وكتبانيكي حيت كتقول الستاج ما غيدوش شي وهذا ولكن بعد تو تارونج ليكول ماشي غادي لو بوت ديالها ماشي غادي تبلوكيك دونك غتعلموا على بكري انه وقع شونجمون وانت عاود كوبيري مع لونتربريز باش كتانتيغرا في لو موند دو ديكو ادابتيو ستاج باش انه فوالا en fait à la base انا لي سيستيم دانفورماسيون عجبوني ولكن ستاج ما كانش في لي سيستيم دانفورماسيون ستاج كان في لوبتيميزاسيون وفي لين سيكس سيغما je sais pas واش كتعرفوا مي en gros c'est واحد لا تيوري واحد البرينسيپ ديال لوبتيميزاسيون ما ندخلوا في الديتاي و après voilà une fois المهم دوسي سوتونس ديالك دابا كتبدا لا ريشيرش دومبلوا عاوتاني لا ميم كيسيون واش كانوا بزاف ديال لي زوفر دومبلوا و ابري اختاريتي زعما كومون سا سي باسي شنو الحاجات اللي حسيتي بهم نقولوا عاونوك باش تديكروشي مثلا لو بوست في ديالك في اكسنتور كما كنعرفوا سي اون غروند ملتي ناسيونال معروفه فريمون دون تو الموند عاودنا شويه على هاد ليكسبيريونس ديالك في التقلاب وهادشي صراحه كي قد ما كان quand même la recherche de stage délicate ou كان بزاف ديال l'entretien la recherche d'emploi c'était le premier entretien et le premier emploi et j'ai accepté et ça s'est fait mais je pense que كان fait beaucoup de chance حيت كان le bon timing هما كانوا كيقلبوا وانا كنت كنقلب و je pense عاوني بزاف حيت اكسنتور كما قلتي دونك سي انترناسيونال دونك كياكدوا لهاد لاسبي انترناسيونال donc l'anglais mais bon ça normalement les كاملين بينا الحمد لله les études d'ingénieur ça va mais انا في l'école كنت عملت بزاف l'associatif surtout واحد l'association en fait كانت مسميه estime كانت réunit tous les étudiants de la filière génie industrielle en Europe d'accord حيت la filière génie industrielle ماشي قديمه بزاف ماشي ما كايناش بزاف بحال on va dire des filières classiques mécaniques électriques وباين programme باين وما واضح voilà les grands ingénieurs اللي كيخرجوا منهم génie industriel ما كايناش بزاف دونك بحال في l'Europe كرياو هاد l'association فيها tous les pays de l'Union européenne et encore plus d'autres pays ما كاينينش باقي في l'Union européenne الهدف هو les étudiants مع بعضنا vraiment on essaie de développer la filière on essaie de proposer le programme Erasmus ou l'Union européenne des changements في programme des feedbacks etc وانا كنت très active فيها وكيفاش ما قلتي لي اوروبيان واش كانت اون سيكسيون فرنسا اللي دخلتي فيها وابري عاودنا شويه كيفاش دخلتي في هذا الموند هذا اسوسياسيون حيت هي لاسوسياسيون لي ممبر ديالها ماشي لي زانديفيدو لي ممبر ديالها هي لونيفرسيتي دونك نتينا طونك تو واخا ماشي اوروبيان انا مغربيه طونك جو سوي ممبر دو لونيفرسيتي ديالي دونك دو ليكول ديالي غرونوبل جي لو دروا ديتر ممبر سون بروبليم ديال هاد لاسوسياسيون دونك انا j'ai même donc في الاول دخلت باغ كوريوزيتي حيت بون كتجي لي مورا بريبا bon انا كنامن كو سي تري امبورطون لاسوسياتيف باسكو تما كاين القرايه سي امبورطون ولكن حتى تما tu te développes personnellement ou tu te développes بزاف ديك الحاجات اللي كيعاونوك ديفلوب ان ريزو عاوتاني اكزاكتومون دي سوفت سكيلز دو كومونيكاسيون دونك لي سوفت سكيلز اللي ما كيعرفش زعما تو سكي فوالا باراليل ديال هارد سكيلز ما عرفتش واش نقول مي انا كيفاش نقولها بالعربيه مي بون فوالا تو سكي كومونيكاسيون savoir vivre etc وهذاك الشيء وهاد لاسوسياسيون فريمون عاونتني جو بونس باش تقبل جو بونس الخدمه تاع اكسنتور فيك ان الخدمه انترناسيونال وانت كنتي عارفه شنو كانت لا فونكسيون ديالك في هاد لاسوسياسيون في الاول كنت ممبر من بعد ممبر دونك كتبقى شنو كنعملوا ان فيت كونكريتمون كنورغانيزيو بحال جو بونس كاين بزاف ديال لاسوسياسيون بحال هكذا لايسيك اتسيتيرا معروفين مي سيتي ا بوت نون لوكراتيف مي سيتي بحال donc c'est un grand réseau on organise des événements qui يقدروا يكونوا fun comme يقدروا يكونوا avec du contenu des conférences des formations coaching etc où les personnes de partout dans le monde qui ils postulent on les accepte ou qui jouent عندنا donc ça te fait que كتخدم en anglais tu animes des ateliers كتعلم donc à chaque fois كيكونوا les seniors ديالك في l'association المهم واحد l'esprit classique ديال الناس كبارين منك غيعلموك وتما كتعلم بزاف الحاجات كتعلم تكادغي
ان اتولي من دو ا زاد وانت باقي في ليكول ولكن كتمشي لونتربريز ما يجيكش زعما يخلعك نهار اللي غادي يعطيوك في يدك ولا الشيء هذا هضرتي لهم عليه في لونتروتيان طبعا دوكو فوالا مثلا كيجيهم واحد اللي ما عملش لاسوسياتيف واحد اللي عملو كيقولوا هذا دغيا غيتادبط مثلا في الشركه جو بونس سي سا الفيلين داز حيت ابار دونك جي في une bonne école مزيانه عاديه مي مزيانه تري بيان هذا mais je pense le choix باش يختاروا بين les candidats انا je pense هذا le point لعب بزاف حيت قالوا عندها la capacité d'adaptation elle est mobile حيت هاد l'association سافرت فيها بزاف دونك كنقول لهم لي بيي كاملين اللي مشيت هما خصهم quelqu'un de mobile ماشي تمشي تقول لهم لا انا خصني غير ميسيون غير في باريس حيتاش فوالا خصهم فوالا tu vois que tu t'adaptes عندك السوفل donc tu racontes une ou deux anecdotes ديال شي حاجه وقعت لك في l'association كيحس كيهضر معاك بحال خدمتي شي خدمه الوغ كو لا و جو بونس هذا هو اللي كيعمل الفرق بيناتنا دابا حيت بزاف وفينال كلشي عنده لو ديبلوم وكاين بيان سور دي زيكول كاين واحد لونتربريز تبغي واحد ليكول حيت عارفه كو الكورسوس ديالها كيفيدها ولكن او جلوبال كوميم غادي كاملين اون فا ديكروشي ان انتروتيان حيت كاملين وكي في لا ديفيرونس هو هاد لي بوتي بلوس تكون عندك شي هوايه ماشي كاين اللي ما كيعجبوش لاسوسياتيف ولكن خصك تبين عندك شي حاجه فوالا اللي تخلي ديك لا بيرسون كي تو باس لونتروتيان تعقل عليك اللي هادي يجيو يختاروا عندهم الاسماء بزاف وخص نتينا يقول عاودت لي واحد القصه ويدافع عليك فهمتي فوالا جو بونس داكور وعاودنا شويه على اكسونتور قلنا زعما بعد عرفنا الشركه وثاني حاجه هي قلتي هذا قلنا الكونساي شنو هو الكونساي مثلا الواحد ملي كيدخل في هذه الشركه شنو غيتسنى شنو هما لي ميسيون ديالو كيفاش كيكون خدام en fait le conseil c'est très vaste حيتاش quand on dit une entreprise l'effet du conseil ça veut dire هي دابا الشركه ديالك دونك انا اكسنتور وكاينين بزاف و qui sont très bien aussi وهي البرودوي اللي كتعطي سي ان سيرفيس à d'autres entreprises donc هي البرودوي ديالها هو نتينا دونك comme salarié ou elle investit فيك donc elle investit فيك elle te forme elle te هذا ومن بعد غادي لو سيرفيس ديالها غتبيعو لواحد لونتربريز وانت كتخلص هذا هو زعما شنو هو الكونساي ابري الكونساي فيه بزاف ديال لي فيليير بزاف ديال ما عرفتش واش نقول لهم لي كاتيجوري انا في الكونساي اون تكنولوجي دونك كاين لو كونساي اون استراتيجي كاين اون اوبيراسيون كاين بزاف انا نقدر نهضر على الكونساي تكنولوجي حيت اخر ما كنعرفش مي وفي لو ميم بروجي كنكونوا خدامين الناس ديال الشركه الكليونت والناس من ديفيرونت انتربريز دو كونساي كوم يقدروا يكونوا غير من لونتربريز ديالك دو كونساي هذا هو زعما اكوا ريسومبل لونفيرونمون دو ترافاي ديال الكونسلطون ما كيكونش خدام في سياج الشركه ديالو كيكون شي لو كليون اون جينيرال وكيخدم مع دي زيكيب ديفيرسيفي عليها سي امبورطون تكون كتادابت كيكونوا عندك دي ميسيون صغار مره مع هاد لونتربريز مره مع هاد لونتربريز اكزاكتومون دون التكنولوجي جو بونس كو هو الكونساي اللي فيه لي ميسيون لي بلو لونغ دوري enfin de plus longue durée contrairement في استراتيجي وكيكونوا rapide ou dans l'urgence en stratégie quand tu as une situation de crise et tu dois la gérer voilà en technologie c'est plus des projets d'intégration de systèmes واحد الشركه غتبغي تبدل كاع son système اللي كتستعمل دابا دونك غتجي غتعمل واحد لابيل دوفر تينا غتجاوب عليه واذا ربحتي خص غتبقى معها تعمل مع واحد لا رود ماب دونك واحد programme ديال البروجي ديالك على عام surtout c'est en moyenne c'est ça voilà باش كتدي من الديزاين ديال ديك لا سوليوشن كتيستي كتشوف واش خدامه تيجي و فوالا دونك سي سا كي انتريسون انك تقدر تشوف السيكل دو في ديال ديك السيستيم ديك لا ترانسفورماسيون كامله داكور وواحد السؤال عاوتاني هنايا مثلا في الفورماسيون ديالك هضرتينا على دي ماتيير قريتيهم هضرتينا على لا سبيسياليتي واش كاين زعما بزاف د الحاجات اللي استعملتيهم لا فورماسيون ديالك في ليكول دابا خدامه بهم واش ما احتاجتيش شي زعما تزيد شي اوتو فورماسيون شي حاجه سبيسيفيك اللي ما قريتيهاش في ليكول الحاجه اللي كتجيني لبالي زعما ديريكتومون ملي كتقول هادشي هو اكسل ولا الباك اوفيس كامل حيت جو سي با واش كاين في سيغتان زيكول انا لي كوليك ديالي كيقول لك ما قراوهاش في ليكول مي انا جو تروف كو سي دوماج ما كيقراوهناش في ليكول حيت فيه بزاف لي فونكسيوناليتي اللي واخا تعيا تكودي وتستعمل دي تروك بلو ديفلوبي كيبقى بازيك وتبغي تعملهم و سي دوماج سيتي دو لوتو فورماسيون تو تون سور كلشي كيتفورما بوحدو في انترنيت يا با بروبليم مي
كنشوف انا مثلا اكسل ولا ميتريز ديال باك اوفيس وسورتو اكسل شي حاجه اللي يقدروا يزيدوها في لي زيكول دي واحد الشهوار وكلشي يبراتيكي ويتعلم مثلا هذا شي حاجه اللي كتستعملها او كوتيديان كتستعمل كنتي كونسلطون ماشي كونسلطون نورمالمون كلشي المينيموم اكسل وكلكو فورمول كلكو كود فوالا كتعلم يا با دو بروبليم مي سي دوماج مادام كلشي كيحتاجو انا جو كونسايغي يدخلوا في ليكول دو طون ان طون تعمل به شي بروجي تعقل عليه ساعه ابري يمكن كاين دي زيكول انا ما عارفاش كيعملوا sinon en général si quand même bien sûr la formation de l'école كتفيد bon حنا في l'école vraiment كانوا عندنا des matières surtout اللي كتختار دابا في 3e année وهذا gestion de projet donc كتبقى 6 mois كتعمل projet بحال اللي زعما تينا في لو تيران وداكشي كامل فهمتي وفادوني بزاف حيت كانوا لي بروف فريمون كيعملوا لنا في دي سيمولاسيون كاين دو فان يسيمول لا فري في voilà donc كنحس je refais la même chose mais la vraie vie c'est pas mal ودابا واحد السؤال على نقولوا فوالا في السورتي ديال ليكول ديالكم اون موين شحال هو الصالير ديال ان ديبيوتون واحد كيخرج من ليكول واحد الفورشيت نقدر نهضر لك على لو سالير ولكن bon ça dépend je pense على حسب المدينه مي في باريس باسكو لي سالير باريزيان كيكون شويه زايدين على ولكن لا فيتا هي غاليه je pense entre 37 et 39 cas tel 40 الا كان شي واحد بغا يتورينتا فيغ لا فينانس ولا شي حاجه وفي لي بيتيت فيل ولا غير تمشي غير ليون كتبقى في 35 كا حيت فوالا سي une petite ville 34 35 000 37 39 نقولوا entre 2400 par mois ولا 2300 حتى 2600 700 لا je pense بزاف en fait ما عرفتش البروت نت هذا مي يمكن المهم ابري ان بوين افون ان بوين مي فوالا تقريبا سي 2000 et quelques donc ولكن انا زعما لو كونساي اللي كنعطي enfin en fait en soi salaire d'entrée c'est bien sûr مزيان مهم زعما c'est important si tu peux négocier un salaire d'entrée مزيان tu peux ولكن il a vraiment عجبتك l'opportunité تقدر تاكسبت un salaire d'entrée qui n'est pas fou بالنسبه لي كي لقيتي كتقارن مع شي واحد من صحابك خدم ايور اون بانك ولا في شي بواط من لي بيك فور زعما عطاتو كثر ولكن اون انترن لي سي تو te démarques كاين بزاف د لي فوا انك داغيا تو تو في اوغمونتي وما كيبقاش كاع ديك لو غاب باين نتينا جيتي من اون ايكول نورمال وواحد جا من تري غروند ايكول ويقدر شي واحد يجي من تري غروند ايكول ويدخل وما يكونش عاجبو الخدمه و il va pas vraiment s'améliorer وما غاديش زعما ما غاديش ايفولوي دغيا دونك مزيان بيان سور il faut connaître sa valeur ما تمشيوش تاكسبتيو زعما نيمبورط كيل فوالا il faut connaître les grilles du marché mais انا كنقول لكم ليكول ديالي كيفاش après avoir ولكن سي با لا فان دو موند الا كان شويه ناقص على لي بريتونسيون ديالك الا عاجبك لو بوست غتدخل وغتكون احسن من شي واحد دخل بكثار وهو ما عجبوش لو بوست فوالا هي الفكره ديالي ودابا اخر سؤال باش نختموا هذه الحلقه هذه بالنسبه للناس اللي كيسمعونا مثلا وفي زعما القصه اللي عاودتي لنا على الباركور ديالك كامل وشنو عشتي حتى وصلتي دابا خدامه في اكسونتور شنو ما زعما نقولوا النصائح اللي تعطيهم بزاف زعما نتينا اللي لو فهمتي الحاجات اللي فادوك والحاجات عاوتاني اللي نقولوا لو تمنيتي انك تعملهم مثلا اون غرو واحد جوج النصائح جو بونس اهم حاجه هي زعما مزيان تجرب الا شي حاجه تخليك فيها الشك عندك واحد لوبورتونيتي ماشي ضروري enfin c'est bien de se poser des questions mais pas forcément trop de questions non plus مزيان تجرب ودائما عندك الوقت تبدل عندك دائما لا بوسيبيليتي دو تو ريكونفيرتير حنايا فوسط اكسونتور مثلا هذه اون بواط هكذا دونك فاست كتقدر تمشي دابا في واحد الاتجاه ولكن واحد اللحظه تقدر تقلب الا بينتي المهم تكون tu démontres toujours une volonté انك تزيد لقدام و جو بونس حتى في ليكول دابا عملتي ام بي اس اي جيتي من بعد كيبان لك داكشي ترو تكنيك كاين دي فوا باش تخرج ولا عكس كاين دي فورماسيون زعما اكوتي مع ابار المدرسه كاين زعما لي بوسيبيليتي دونك الواحد جو بريف enfin انا parfois je me suis posé trop de questions pour vraiment vouloir faire la bonne décision mais tu vas toujours te poser des questions ما جربتيك طونك ما عشتيش داك الحاجه donc c'est pas grave جربوا و il y a toujours زعما moyen de s'en sortir ça marche شكرا بزاف على هاد المعلومات كاملين اماني ونتسناونا في الحلقه الجايه في هاد السلسله ديال البودكاست.